السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. معكم سمية حلويات، نتمنى تكونوا بخير وعلى خير وفي تمام الصحة والعافية. اليوم إن شاء الله غادي نشارك معكم كاطو بالفريز كيجي أكثر من رائع في المنظر، أما المذاق ما نقولش لكم يا سلام. كيجي لذيذ، طريقة التحضير اللي هي سهلة، الكيك كيوجد لنا بسرعة. حنا غادي نستعملوا المول بحال شكل المول العجيب كيجي ولا أروع. نخليكم على المقادير والطريقة ديال التحضير، فرجة ممتعة. بسم الله وعلى بركة الله. غادي نعطيكم المقادير. غنحتاجو 4 ديال البيضات، كاس عنبة ديال السكر سنيدة، كاس عنبة ديال الزيت ناقص أسبوع كيف ما كتشوفوا معايا. غادي نحتاجو الياغورت بالنكهة ديال الفريز تيكون كريمي، وغنحتاجو النكهة ديال الفاني. عندنا 3 الكيسان حتى ل3 ونص ديال لافارين، تتبقى على حسب الحجم ديال البيض ونوعية ديال لافارين. وعندنا 2 خمارات من فئة 11 غرام يعني 22 غرام، وقبصة ديال الملح اللي ما كنستغناوش عليها. أول حاجة غادي نخدم البيض مع السنيدة. غادي نضيف كاس معامر ديال الزيت، وغادي نضيف ياغورت اولا ياغورت بالنكهه ديال الفريز تيكون كريمي. غادي نضيف لافارين، 3 الكيسان ديال لافارين غنضيفو كاس، وحنا كنخلطو. من بعد غادي نضيفو الكاس الثاني ثم الكاس الثالث حتى كنحصلو على واحد الخليط. ما خاصوش يكون عندنا ثقيل، غادي تشوفوا معايا الخليط تيكون شويه خفيف. منين كنضيفو 2 كؤوس ديال لافارين، دابا غادي نضيف الخميره اللي عندي 22 غرام، ومن بعد غنضيفو الكاس الاخير اللي يعني هو الكاس الثالث ديال لافارين. وغادي نكمل نخلط مزيان غير بلا ما نمس. باش نوريكم القوام اللي كنحصلوا عليه. الكيك خاصو يكون عندنا خفيف، ما يجيناش ثقيل. هانتوما شوفوا القوام اللي كنحصلوا عليه، الكيك تيكون خفيف. درت 3 الكيسان ديال لافارين صافي. انا غادي نكتفي بهذا القدر. وغادي نحتاجو المول. انا غنستعمل هذا المول اللي تيكون شويه بحال شكل المول العجيب، ولكن ماشي المول العجيب، حتى هو فيه هذا الحفر من هنا وتيكون من هنايا يعني بحال تنقولوا مشنف في واحد ديكوراسيون من هنايا، وملي تنقلبوه تيكون على هذا الشكل. تستعملوا اي مول عندكم اللي بغيتو. دابا ان شاء الله غادي نديروها في المول. كنكون مشعله الفران ديالي على 180 درجه. غندير العجين ديالي في المول وانتم معايا.
وغادي نقادو مزيان باش يجيني الكيك ديالي مقاد. صافي غادي ندخلو الفران ان شاء الله ونخليه حتى كيطيب تقريبا من 30 دقيقه حتى ل 35 دقيقه. انا كيف مشتو معايا 3 الكيسان ديال لافارين. الكيك ديالنا خاصو يطيب لينا. من دابا يطيب ان شاء الله ندوزو نحضروا الفريز. بالنسبه للمقادير ديال الفريز غادي نحتاجو كميه من الفريز تقريبا واحد 250 غرام. كناخذوا الفريز ديالنا غنغسلوه بيان سور، كنخليوه حتى كينشف تماما، وغناخذ كل فريزه كنحيدوا لها هاد النباته ديالتها بهذا الشكل، وغادي نقسموها على جوج يكونوا متساويين كيف ما موضح لكم الصوره. غادي نقطعوا الفريز كامل وان شاء الله غادي نغبروا بالسكر. علاش؟ باش يطلق ليا هذاك السيرو. هذاك السيرو ديال الفريز انايا غادي نحتاجو في التتمه ديال الوصفه ان شاء الله. غادي نقطع الفريز ديالي وانتم معايا. صافي من بعد ما قطعته تنغبروه بالسكر السنيده، وتقدروا تنكهوه مثلا الا بغيتوا ديروا السكر الفاني. انا الفاني كيف ما شفتوا معايا استعملته في العجين ليكيد، وباقي غادي نستعملو في الكريم الباتيسير، يعني ما نحتاجش نديرو. صافي وغادي نغطيه على جنب ونخليه حتى كيطلق لنا داك السيرو ديالو. وان شاء الله هذاك السيرو ديالو انا غادي نستعملو في الكريم ديال الباتيسير باش غادي نزينو الكاطو ديالنا. بالنسبه للكريمه ديال الحلواني او الكريم باتيسير غادي نحتاجو 2 كؤوس معمرين، ديال البرتقال مجموع ديال 250 غرام، 60 غرام ديال السكر سنيده، سيرو ديال الفريز، 4 ديال الصفر ديال البيض، 70 غرام ديال المايزينا. تناخذ كاسرول غادي نوضع فيها العصير ديال البرتقال سنيده، سيرو ديال الفريز، غادي نحركهم مزيان ونوضعهم فوق النار غير حتى يسخنوا لينا شويه. في نفس الوقت كنطرب صفر البيض مع 70 غرام ديال المايزينا، غادي نخلطهم جميع وغادي نوضع كلشي فوق النار مع اللي كتكون هي هادئه، وانا كنحرك ما كنوقفوش من التحرك حتى كنحصلوا على الكريمه ديال الحلواني اللي كتكون على هذا الشكل. وغادي نضيف ليها 30 غرام ديال الزبده. وملي كيطيب الكيك ديالنا تيكون هذا هو الشكل ديالو، كيجي ما شاء الله رائع واخد لنا واحد اللون اللي تيكون هو ذهبي اللهم بارك. صافي غادي نخليوه حتى كيبرد تماما، عاد غادي نوضعوه في طبق ديال التقديم ونكملوا التتمه ديال التزيين. شوفوا كيفاش كيجي ما شاء الله. ودابا ان شاء الله هنا في القاع ديال الكاطو ديالنا ان شاء الله غادي نديروا الكريمه ديال الحلواني. ومن بعد ما وضعت الكريمه تنقادو مزيان البنات باش يكون عندنا السطح مقاد. كناخذوا الفريز ان شاء الله وغادي نبداو نستفوا. شوفوا معايا طريقه سهله، كناخذ نصف فريزه كنوقفها وكنوضع وحده من وراها وكنتكي عليها باش كيجيونا مائلين على هذا الشكل كيف ما موضح لكم في الصوره. صافي طريقه سهله. تنبقى بحال هكا حتى كندير لو تور كامل ديال لا طارت ديالتي. وكلمسه اخيره غادي نزينوها ان شاء الله بالبيستاش. كناخذ الكونفيتور ديال المشماش غادي ندهن به الكاطو وغادي نزينو بالبيستاش كيفتح ليه اللون وكيجي في واحد المنظر اللي هو راقي كيفتح لينا الشهيه من اول نظره. وفي الوسط كيف ما شفتوا معايا وضعت شويه ديال الميرتي وصوبت وريده بالفريز. ان شاء الله مره اخرى نشارك معكم الطريقه كيفاش كنصاوبوا الوريدات بحال هكا بالفريز. صافي وغندهنها شويه بالكونفيتور باش كنعطيوها شويه ديال اللمعان. نكمل بحال هكا وتشوفوها معايا في طبق التقديم ان شاء الله.
تيكون هذا هو الشكل النهائي ديال الكاطو من بعد ما كملت له التزيين، كيجي اكثر من رائع في المنظر. اما المذاق ما نقولش لكم يا سلام، كيجي لذيذ بزاف. الطريقه ديال التستاف ديال الفريز كتلعب دور كبير، يعني كتحاولوا تستفوهم باش كيجيو مائلين، والدوره الثانيه كديروها بالعكس. وفي الوسط كيف ما شفتوا معايا صوبتوا وريضه بالفريز، شويه الميرتي كنفتحوا ليه اللون. التزيين كما تنقول دائما تيبقى على حسب الذوق وطريقه التحضير ديالك. كيف ما شفتوا معايا ساهل، يعني كيوجد بسرعه، وبكذا تنكونوا حصلنا على كاطو كيجي اكثر من رائع. البسكويت كيجينا مويلو. تنقدموا لكم بالصحه والراحه. نتمنى الاقتراح ديال اليوم يعجبكم. الى عجبكم ما تبخلوش عليا كيف ما تنقول دائما بالتشجيعات ديالكم، وتوصل لا فيديو لعدد كثير من اللايكات، بارطاجيو مع الاصدقاء ديالكم، تشتركوا في القناه، فعلوا الجرس باش توصلوا بكل ما هو جديد ان شاء الله. هذا فضلا منكم وليس بالامر. تنقدموا لكم بالصحه والراحه، وتنقول لكم شكرا لكم على حسن المتابعه. إلى اللقاء إن شاء الله مع وصفة أخرى. سلام عليكم.